حاليا تجنيد اجباري. ان شاء الله غادي يخرجوا برمسيون شهر 12 فيه 28 ل 29، كيقسموهم يومين، donc يعني غادي يخرجوا 28 ل 29 شهر 12. هذه بالنسبة للمعلومة الاولى. بالنسبة للمعلومة الثانيه، للناس اللي حاليا كيبغيو يمشيو عند وليداتهم زياره، كاين واحد الاشكال، بعض التكنات مازال ما تلقوش الزياره، ما عرفناش السبب صراحه، ولكن كاين بعض التكنات اللي مطلوقين فيهم الزياره. على سبيل المثال التكنه ديال جرسيف، التكنه ديال بني وكيل. الخبر اللي بغيت ن partager معكم هو انه ان شاء الله في شهر 12 فيه 28 غادي يخرجوا برمسيون، يعني غادي يعطيوهم تقريبا كنظن 10 ايام ولا 15 يوم، ما مأكدش واش 10 ايام ولا 15 يوم غادي يعطيوهم. وموراها صافي، راه فاش كيدوزو هاد 4 شهور اللي هي ديال ال FCB، موراها كتولي غير عندهم غير l'instruction، يعني غير التكوين. ديك الساعة الامور كتسهل بزاف، كيوليو يدوزو شهرين وكيجيو، ما كيبقاش يعني 4 شهور عاد كيجيو، كيوليو يدوزو غير شهرين وكيخرجوا بالمسيون. هادو بعض المعلومات يعني بالنسبة للدراري اللي حاليا كيدوزو التجنيد، وبالنسبه ايضا الناس اللي بغاو يمشيو عند وليداتهم وكيقول لهم راه مازال ما طلقولناش الزياره، ما عندكم مناش تخافوا. ان شاء الله في هذه الايام المقبلة غادي يطلقوا لهم الزيارة وغتشوفوا وليداتكم، ما بقى قد ما فات ان شاء الله. غنخرج على الموضوع واحد شوية وغنتحدث على الناس اللي كانوا في التعاليق كيسولوني على حسب انهم يعني دوزو التجنيد الاجباري وما عندهمش يعني المستوى الثالث اعدادي، يعني ما عندهمش التاسع، واش يمكن لهم يدفعوا يعني القوات المسلحة الملكيه؟ بالنسبة للناس يعني اللي دوزو التجنيد الاجباري وما حاصلينش يعني على شهادة ديال التاسع، ماشي مشكل، دفع، راه ان شاء الله يعيطوا لك، حيت الناس اللي مدوزين التجنيد الاجباري كما قلنا كيكون عندهم امتياز انهم يتقبلوا واخا ما تكونش عندك التاسع. اذا كنتي دوزتي التجنيد الاجباري دفع لمباراة القوات المسلحة الملكيه. اما بالنسبة للناس يعني اللي ما دوزوش التجنيد الاجباري، يعني خص يكون عندك ضروري التاسع اعدادي. هذيك حاله خاصة بالنسبة للناس اللي قلنا يعني دوزوا التجنيد الاجباري، هما اللي كيكونوا واخا ما عندهمش الثالثة اعدادي مسموح لهم انهم يدوزوا ويقدروا يتقبلوا باش ينتميوا للقوات المسلحة الملكية ان شاء الله. حظ موفق للجميع. اي سؤال خليوه في التعليقات، غادي نجاوب عليه ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.